من الطبيعي أن ترى السفينة في الماء، لكن من الخطر أن ترى الماء في السفينة. فكن أنت في قلب الدنيا ولا تجعل الدنيا في قلبك. فالحياة مثل الرواية، كل يوم قصة جديدة، إذا الأولى حزينة فالتالية. أيامنا بتودينا تبعدنا وتجمعنا، مشواره مكتوب لينا بياخدنا ويرجعنا. لا لقانا كان بإيدينا ولا حتى اخترنا ودعنا.